دلوقتي السؤال، ليه نستخدم التشين كود؟ وظيفة التشين كود انه بيجمع الفانكشنال ريكويرمنت اللي تم تحديدها عن طريق النتورك بارتيسيبنت. واحدة من اهم المبادئ هي ان كل البارتيسيبنتس اللي بيستخدموا التشين كود لازم يكونوا موافقين على الكونتنت بتاعها، لانها بتقدر تعمل فاسيليتيت للتفاعل والانتراكشن ما بينهم من خلال الافكتيف اكسكيوشن للبيزنس لوجيك. وزي الكونتراكت التقليدية، التشين كود بتقوم بتشفير الكونديشن وريزلتد اكشن، وبتعمل كده بشكل حتمي. ومجرد التشغيل او الديبلويمنت، التشين كود بيكون عندها كل مميزات الاندرلاينج بلوك تشين علشان تحمي وتحتفظ بالانتجريتي بتاعتها والثبات ضد اي محاولات تلاعب. اما بالنسبه للهايبرليجر فابريك، فهي بتحكم العمليه الخاصه بالانكابسوليشن بتاعه الديبلويد تشين كود الجديده في سايند دوكر كونتينر، واللي بتفصلها عن باقي المكونات زي البيرز والليدجر والفابريك سيرتيفيكت اوثورتي والاوردرنج سيرفيس نتورك. بعيدا عن البيزنس لوجيك، يعتبر التشين كود قادر على فرض رول بيزد اكسس كنترول وبرايفسي وكونفيدنشاليتي، اللي بيعتبروا عناصر مهمه بالنسبه للانتربرايز بارتيسيبنت في البرميشن ليدجر نتورك. ودلوقتي هنتكلم عن ران تايم فريم ورك للتشين كود ديفلوبمنت والانفوكيشن اللي ما بينهم. واحده من اهم مميزات الهايبرليجر فابريك ان عندها موديولار اركتكتشر، واللي بيسمح لها بتنفيذ الكمبيوتنج بروجرامنج المكتوبه بالبروجرامنج لانجوج المختلفه. ممكن التشين كود تتكتب ببوبيلار فريم ورك زي جو ونوت جي اس، وكمان دلوقتي الجافا بقت فولي سبورتد من اول هايبرليجر فابريك 1.3. وزي ما عرفنا ان الهايبرليجر فابريك بيجي معاها ران تايم الخاصه بالدوكر علشان نقدر نديبلوي ونكسكيوت الكود، وكمان الهايبرليجر فابريك بتحاول تقدم عدد من السوفت وير ديفلوبمنت كيت لعدد مختلف من البروجرامنج لانجوج. اول اتنين اتقدموا هما النوت جي اس والجافا اس دي كي، وبنتمنى ان هم يقدموا البايثون والريست قريب، ودلوقتي بنقدر نستخدم الجو اس دي كي كمان. تعتبر الجافا اس دي كي بتسهل الجافا ابلكيشن انها تمانج اللايف سايكل بتاعه اليوزر تشين كود، وكمان بتقدم وسائل لتنفيذ اليوزر تشين كود والكويري بلوك والترانزاكشنز الموجوده على التشانلز. دلوقتي نقدر نقول ان عندنا نوعين مختلفين من التشين كود المتاحين للهايبرليجر فابريك، هما اليوزر تشين كود والسيستم تشين كود. الاول هو اليوزر تشين كود، وده اللي يقدر يهندل البيزنس لوجيك المتفق عليه من الممبرز بتوع النتورك. في بعض الاطراف هم اللي بيقدروا يعملوا انستول انستنشيت ابديت البيزنس لوجيك اللي انكابسوليتد في التشين كود. اما السيستم تشين كود بيستخدم لتنفيذ المهام اللي بتكون على نطاق المنظومه او السيستم وايد. ويتضح لينا ان السيستم تشين كود ما بيختلفش عن اليوزر تشين كود، وده لانه بيستخدم نفس الاستراكشر واللايبرز والداتا ستراكشر علشان ينفذوا البري ديفايند فانكشنز. ومع ذلك بيقوم التشين كود باغراض مختلفه، وبيتم تنفيذها بشكل امن عند البير بوتستراب. ففي بعض الامثله زي التشين كودز عندنا الاندورسمنت سيستم تشين كود الاي اس سي سي، وده لتأييد المقترحات اللي هي الاندورسمنت، والكويري سيستم تشين كود، وده للتعامل مع الليدجر وبعض الفابريك ريليتد كويري، والفاليديشن سيستم تشين كود في اس سي سي، وده للتاكد من صحه الترانزاكشن في الكوميت تايم. السيستم تشين كود ما ينفعش اليوزر يعمل لها كولينج من خلال البيرز او الاس دي كي، وفي الجزء ده من الكورس التركيز هيكون على اليوزر تشين كود. وهنتنقل لنقطه ثانيه وهي التشين كود ديبلويمنت لايف سايكل، وهنا بنشوف ان الهايبرليجر فابريك اي بي اي بيقدر ينتراكت مع السي ال اي والاس دي كي تولز علشان يقدروا يمانجوا اللايف سايكل اوف تشين كود. ودي الستبس اللي تشين كود بيعدي بيها في الهايبرليجر فابريك بالترتيب خلال اللايف سايكل: باكجينج، انستولينج، انستنشيتنج، ابديت. ودلوقتي هنشرح الفيزز دي بالتفصيل. الباكجينج تعتبر عمليه الباكجينج عباره عن وضع كل الماتيريالز الضروريه لعمل التشين كود. الانستليشن، وهنا بنشوف ان عمليه الانستليشن بتمكن الاوثرايزد بارتيز ان هم يعملوا انستول للتشين كود على الفايل سيستم اوف ذا بير اللي بتهتم بالبيزنس لوجيك اللي بتقدمه. الانستنشيتنج هي العمليه اللي بتبدا فيها تهيئه التشين كود ابلكيشن على السبيسيفيك تشانل، ومجرد ما تنتهي عمليه الانستنشيتنج بيكون التشين كود جاهز لاستقبال التعليمات من البير. وبنشوف ان الانستنشيت ترانزاكشن بتقوم باعداد الاندورسمنت بوليسي الخاصه بالتشين كود، وده بيبقى على مستوى التشانل. اما الابديت، هنا بنقدر نعمل ابديت للتشين كود عن طريق نغير الفيرجن، وكمان نعمل ابديت البروسيس على السبيسيفيك تشانل. بالنسبه للتشانلز اللي ما حصلهاش ابجريد بتفضل زي ما هي على نفس الفيرجن القديم.